ايوه خلي بالك والله الفلاح اول ما يجي نجري. الفلاح لو شافنا هيجري ورانا. نجيب الطوق. كان معكم جايين ناكل توت. توت النهارده هو على الاشجار بدات. كل سنه وانتم طيبين، يعني الربيع يعني وكده. ام ادهم طبعا معانا اهي والعيال معانا. ازيك يا ام ادهم؟ الله يسلمك. عامله ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. مليتي ايه كده؟ وريني كده. توت اهو. ده ابيض ده مفيش اسود ليه ولا ايه؟ لسه هنطلع قدام نشوف الشجر اللي قدام. يعني لسه هنشوف اللي قدام؟ ماما ده ايه؟ ما تنسوش بقى باللايك الحلو بقى بتاعكم. اللايك الحلو. ماشي. احنا فين كده يا ام ادهم؟ احنا خضره في مكان اخضر باخضر. احنا فين يا ندى؟ في لاجة التوت. ايه؟ في لاجة التوت. شجرة التوت. احنا فين يا ادهم؟ بص لي كده، بص لي. انت فين؟ بنجيب التوت. بتجيب توت من على الشجرة؟ مين هيطلع بقى وكده ومين هيستنى؟ انا. هتطلع انت؟ ماشي. جو مبدع والحياة يعني. بصوا يا جماعة هنا السلام عليكم. في توت؟ في توت هنا؟ ايه الأخبار يا أم ادهم؟ طعمها سكر بجد والله؟ انا اعمل مشروب. فين يا ندى؟ انا هلم التوت ده كله. وريني كده يا ندى. جبتهم منين يا ندى؟ من الارض. لا الارض لا يا ندى. بص بص تجيبي من فوق. انا هلم التوت ده كله وتعملي فيه ايه بقى؟ وهروح ابيعه بالكيلو. ده الكيلو بقول لك ب 40 جنيه. ده انا بص هبقى غنيه قوي. بجد والله؟ اوعى وش. ما اقول ايه، ما تيجوا معانا نحط توت يا جماعه اهو. بص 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 التوت قد ايه. على فكره طعمه مش قد كده ده. لا مش مسكر. الطيب حلو. بجد والله؟ نزلت قد ايه يا ندى؟ بس يا ندى بقى خلاص يا ندى. انت بتعملي ايه يا ندى؟ بنزل توت. نزلي توت عشان ماما تلم. عشان ماما تلم. ايه ده يا جماعه؟ ده الشجره مليانه. بسم الله ما شاء الله. ايه الزرع ده؟ توت اهو. جايباه من هنا. ايه ده يا ندى؟ ده توت. جنيه والفاكهه ايه ده يا ندى؟ توت. ماشي. تيجي تاكل توت من على الشجره ببلاش. تحلي وتروح وتاخد وانت ماشي كمان. بسم الله ما شاء الله الشجره مليانه. وانا اللي جايبه جير كده ملاها. لا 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 مش عايزه. يلا بتبص عينك فين؟ عينك جايبه فين؟ انت بصي ده الحته دي مليانه. طب وده هنعمل فيه ايه ده؟ ده هنشوفه بلد من ادهم بتعمل ايه يا ادهم؟ انت بتعمل ايه؟ بص ندوشه بتعمل ايه؟ بتعمل ايه يا ادهم؟ بلف دي. بص ندوشه. بص عاملة ازاي عشان هتجيب توت. عامله ازاي؟ وسميها ايد. مسمره ايدك؟ ماشي يا ندى. بتحب التوت الابيض ولا الاسمر يا ندى؟ يسمر. اسمر؟ ماشي. عشان احنا كنا جايبين منه المية اللي فاتت. المره اللي فاتت؟ ماشي. احنا فين كده يا ندى؟ في شجرة التوت. شجره التوت؟
ام ادهم يلا ولا ايه؟ خد يا ابو ادهم، جبت لك كام واحد اهو. مليت الجيركن؟ لسه. هاتي يا ماما واحد. اتفضلي. الاسود ده ابو تعالوا يا ادهم جماعه اهو. كلوا معانا توت اهو الاسود اهو. الشجره دي واضح انها مليانه وفيها يعني اسود وابيض مع بعض كده. طب انا يعني اطلع منين كده؟ لا ده عالية قوي يا ابو ادهم. عالي. بابا اطلع من هنا. تحب تقول للمتابعين؟ احب اقول لهم والله موسم التوت جاي، كل سنه وانتم طيبين، بعيد شم النسيم وان شاء الله يعني. كل سنة وانتوا طيبين. ندى بتقول لكم كل سنه وانتم طيبين، واحنا طالعين يعني عمليه استكشافيه كده نشوف في توت ولا مفيش توت، الجو عامل ايه. طبعا في شم النسيم ممكن تيجي ما تلاقيش ولا شجر عليها يعني توت، كله يبقى اتاكل، فانت تيجي قبل شم النسيم تاكل التوت اللي انت عايزه وتعينه في الثلاجه. وممكن بقى تعمل مشروع زي ما ادهم عايز تعمل مشروع عايزه تجيب توت وتبيع الكيلو ب 40 جنيه. ده انا هكسب دهب، ده انا هخليك. هنروح بقى نقعد في السوق يا جماعه ونكسب بقى دهب كده، وان شاء الله نبقى رجال اعمال، وان شاء الله يعني هنعمل جو جد. هتجيبوا ايه بقى؟ بتعمل ايه يا ادهم؟ اللي قريب الشجرة من فوق مليانة. ان شاء الله. احنا عملنا ايه كده يا ام ادهم؟ لا والله لسه يعني كل ده اللي احنا جبناه ان شاء الله. لا ده العجل ده. انت بتعمل ايه يا ادهم؟ بجيب توت. بتجيب توت منين؟ ايه؟ لقيت توت؟ ده جاب لي واحدة لذيذة قوي. لقيت بس ده حمرا. حمرا؟ مفيش لسه اي لون تاني؟ اجي فين؟ لقيت حاجة؟ خدي يا معادها. معادها. تعالي يا ام ادهم. عملية استكشافية والتوت يا جماعة يعني مال الشجرة ما شاء الله يعني. بس عالية مش عارف اصلحها. وهي لو كانت اوطى من كده كنت طلعت وهزيت التوت. بصوا ايد ندى. ندى يعني مش هقول لك بقى يعني بص تحس كده اهو ادهم بيعمل لكم باي. والتوت يعني والله العظيم يعني اليومين دول على وشك ان هو يحلو، احتمال لسه يكون على شم النسيم يحلو اكتر واكتر. بس احنا يعني طالعين نقول يا مسهل بجد والله. محدف طوب. اتعصت توت اسود؟ اه. انت يا ندى مشكلة يا ندى. محدف طوب. لا طوب لا. طوب لا. اوعى بس ده. هو يا ندى ماما هتحدف طوب. ما وقعتش اي حاجة. في توت اسود على الارض اهو. واحد اثنين هنسترجع ايام زمان. هوب اوبا. ولا اي حاجة ما جابتش اي حاجة.
يا جماعه ولقينا الشجره اللي انتم شايفينها دي. بصوا يا جماعه ما شاء الله مليانه. طيب ماشي. ايوه لقيت يا اتهم فيها توت مليانه بجد. ايوه ايه الاخبار يا ام اتهم؟ مليانه. انا شايفها كده بالصلاه على النبي يعني. تعالى بسرعه يلا. تعالى البحث عن الكنز. يلا بسرعه. هو ده الشجر بقى القصير اللي عايز القصيرين اللي زي. هاتي ادهم. بص يا ابو ادهم. وريني كده. لو الفلاح شافني دلوقتي. الفلاح هناك هو وراك على فكره. هاتي انا مش للمامات بس ما عندي مستوى. لا يعني انتوا بتعملوا ايه؟ تعالى بسرعه. الحق. بص الشجره. بص بقى الشجره دي قصيره قد ايه؟ بس تعالى قرب كده يا ابو ادهم وري الناس. بتعملي ايه يا ندى؟ قاعدة باكل. بتاكلي؟ ايه الشجره بص يا ابو الحلوه دي؟ ادهم. بص تحس كده ان انت يعني مش محتاج تتعب. الحاجه قدامك. ايه ده مليان. بسم الله ما شاء الله. احنا قطفنا فيه كمان. والشجره مش عاليه. لا ده بص يعني تحس ان هي كده يعني. مفيش اقل من كده بصراحه. اظن مفيش احلى من كده بقى. ها؟ لا ده انت يعني انت بتتكلم. يلا اتفضل. دواني كده. عسل. الله. عسل. بص ايدي يا جماعه. الله اوعي ندى تقعي. ده بتاعي بقى لونه احمر. ده بقى لونه الله. بص يا ابو ادهم. تعالى كده هنا. ولا اسيب لنا الحته اللي معايا دي. أنا عايزه اجيب. الله يا جماعه. الله على التوت. الله صح. ندى هتنزلي في الارض. تحفه. لا ده كده المشروع هيعمل ايه المشروع؟ خدوا بالكم يا جماعه. هعمل مشروع جامد. هبيع التوت ده الكيلو ب 30 بس بدل 40. بص احنا نطلع ان شاء الله في السوق اللي ونبيع. ونبيع سوق الاربع وناكل توت. لا يا ابو ادهم ما بحبش كده يا ابو ادهم. ما تقطعش عليا. سيب التوت بقى عشان المه. طعمه روعه. لا يا ابو ادهم. ايه رايك نعمل مربى توت؟ ما انا كنت عامله السنه اللي فاتت. نعملها السنه دي. هاتي ادهم نحط. بصوا يا جماعه. بسم الله ما شاء الله. بصوا انا قاعده المال الحلال اهو. المال الحلال اهو. انا جبت اهو. ده لما لما ايه؟ بنلموا توت. توت لونه ايه؟ لونه اسود. اجري يا محمود الفلاح. الفلاح جاي يجي. بقول لك ايه؟ اجري يا ابو ادهم. تتخلي بالك والله الفلاح اول ما يجي نجري. نيجي عند هلا جوه بيبيعوا دلوقتي. لو شافونا بقول لك كده الفلاح على نصة الارض هناك اهو. الحق لمه بسرعه. بقول لك الفلاح بانه على نصة الارض هناك اهو. بسرعه يا ابو ادهم. لم معاه بسرعه. هو اللي هناك ده ولا ايه؟ ماما الحته دي مليانه كلها اصفر. لو شفنا هينفخنا. انا سايبهولك مع ندى اهو. بقول لك ايه؟ دي الشجره كلها ده نخلعها ونجري ولا نعمل ايه؟ بابا امسك يا غدا. انا اخدها كده زي ما هي وافرطها في البيت. محدش يهز. بتهزي ليه اللي بتهز؟ ايه يا اتهم بتهز ليه يا اتهم؟ ما هو يا اتهم اهو التوت اهو. التوت اهو. لملي شويه. الم لك شويه. بص يا لمي ده. لملي شويه. بص. لملي شويه. حاضر. الفلاح. بس يا اخي الفلاح لو سمعنا هيجي جاي. ندى. يا فلاح. بس الفلاح لو شافنا هيجري ورانا وهنسيب التوت ونطلع نجري. تعالى بس يا ندى هتفضحينا يا ندى. تعالى يا ندى. ما شافوهمش هما بيسرقوا. شافوهم هما بيتقتلوا. نزل لي دي يا شايفك انت بقى كده ايه يعني؟ بس يا فلاح.
انا على اول طريق النجاة. نزل توتة. اول كيلو توت هبيعه هو من الشجرة دي. يا بابا بابا نزل الحتة ده ها، عايزة امسكها. السمرة اللي فوق عالية. دي ايوه بس هيقع منها التوت. ولا هاتها نبص يلا قد ايه. مليانة بالراحة بقى، ما تهزهاش بقى، ما تهزهاش. ما احنا ندى. بس يا ندى، ده مش هزار يا ندى. تعالي يا ندى، هاتيلي البتاع معاك. لونه ايه؟ بنلم توت. لونه ايه؟ لونه اسمر. بص كده، افتحي بقك. طعمه ايه؟ حلو بجد؟ دمنا قد ايه يا ندى؟ وريني كده. حلو اهو لسه، يعني ما اتملاش. تعمل بقى يا ابو ادهم ها؟ مم. لو احنا بنلم التوت كده حد نعمل جه بقى. خد المكنه بتاعتك وجري هنجري وراه. ولا هنسيب التوت؟ هنسيب التوت، ما نعمل التوت ولا المكنه؟ توت. مين اللي بيهز الشجرة؟ خلي بالكم انتوا وقعتوه كله على الارض. ها هو طيب فانت الفلاح جاي يجري اهو. الحق بقى. بص لو قال لك بتعمل ايه الارض دي، الارض دي بتاعتنا. طيب وايه، وعلى فكره بيسيب يعني ايه. دايب ده بتاع المربى. محلاه ده. والله ده التوت بتاع المربى. بصوا يا جماعه، لون المربى كده ولون بابا الفلاح بيجري بجد. هعمل واحد يعني انت هتجري لو جه الفلاح؟ الفلاح هناك هو بيعمل حمار. يا نهار أبيض، بيعمل ايه؟ بيعمل ايه ندى الفلاح؟ بيركن الحمار. بيركن الحمار. أمال اظن انت بقى يا ام ادهم ايه، منشكح النهارده. ايوه بقى. بص بقى، توت وبتاع، وهشام النسيم جاي اهو. ابو ادهم بيفسحنا بما اننا اتجوزنا النهارده. جبنا نلم توت. كل سنه وانتم طيبين. طيب كل سنه وانت معايا. بقالنا 8 سنين متجوزين يا جماعه. شفتوا بقى 8 سنين يعني. اغلى ها. لا ولا اي حاجه، كل سنه والناس كلها طيبه. قول ايوه. وعيد جواز سعيد. شكلك مش هتروح من هنا النهارده. ويعني الحمد لله، يعني انا بهني الناس اللي متجوزين كلهم، كل سنه وانتم طيبين. مش عارفه مبروك. وبعود الايام يعني. عمال يقع مني من كتر ما هو. احنا اتبهدلنا. انا ايه ده عامل ازاي؟ وانا ده صبغه دي ولا ايه ده؟ ايوه. هو انا ما ينفعش اصبغ شعري بيه؟ ينفع. ينفع. هتعمليه عصير وبعدين تحطيه على شعرك. تصدق عايزه اجرب الفكره دي؟ ممكن. بقول لك ايه، الفلاحين جايين اهم. طب اجري بقى، اجري يا ابو ادهم. اجري. بص الولاد عماله بص، الولاد بتبص علينا كاننا حراميين حراميين احنا. حراميين يا ندى، اخصى عليك. صورت بشعري. يا لهوي يا هدومي. وي بابا. هتطلعوا ركبوا. يا لهوي على ايدي. انت عامل كده ليه يا ادهم؟ بهدلت هدومك كده ليه يا ادهم؟ من السوق. من التوت؟ قعدت بص عمال بيقع. بص يا ابو ادهم. صدقني ممكن اصبغ بشعر بيتي. بص ينفع. انا مش عارفه الناس اللي بتروح تجيب فاكهه من السوق ما يجوا في الارض وياخدوا شويه توت ويروحوا. كلنا شويه التوت الحلوين اهو. ايوه خلاص. باع في طنطا الكيلو ب 40 جنيه. خلاص كده احنا لمينا توت يام. عشان ايه يا ندى؟ تعالوا نجري بقى عشان الفلاح جاي. بتعملي ايه؟ شافني الراجل خلاص. شافنا بقى كده. كده احنا مش سارقينه، الراجل شافنا خلاص. لا خلاص بقى كده، ويعني كأننا استأذناه بقى وكده والكلام ده. انت بهدلت هدومك يا ادهم وبقك. وريني كده. وهدومك عملت كده ليه؟ مش عارف. يا نهار ابيض، ده انت امك هتشبشبك. ليه؟ عشان اللي انت عامله في نفسك كده. من التوت. من التوت. بصي يا ادهم يا ماما، انا محضر خير.
هدومه باظت اهي. ايه اللي عملته ده في نفسك ده؟ طب انا ومش عارفه الجريمه دي هضيعها ازاي؟ وريني كده. بص يا ابو ادهم، حنه كويسه. حنه بقى. ايه ده؟ يا خراب بص بقى. يا نهار ابيض يا ندى. وريني كده يا ندى. وريني كده يا ندى. بص يا ادهم. وريني كده يا ادهم. يا خبر ايه ده؟ انت ايه ده؟ انتوا عايزين تتنقعوا في البانيو ده؟ انتوا لسه مستحميين. وايدك انت لسه مستحميه فين؟ بصوا يا جماعه انا هسبق بالشعر واشوف ايه النتيجه واقول لكم. مش ده لسه طالعين من البانيو ما فيش نص ساعه. ده كده خلاص العوض على الله في الهدوم دي. يلا يلا بس وبتاع. يلا يا حبيبي يلا يلا يا ابني. ابو ادهم كده مش هينفع، المشروع مش هيكمل لسه، برطمان ما اتملاش. طب ما احنا هنجيب منين؟ من قدام. يلا بينا كده. يلا بينا يا ابو ادهم. وكده لسه ما فيش هنا اي اشجار طوب. كان معكم ندوشه النايمه اهي. وندوشه النايمه. ندى يا ندى نايمه ندى. صراحه يوم جميل مع ام ادهم، وان شاء الله يعني نعمل لكم بقى فيديو عن مربى التوت. هسبق لكم شعري بيه عشان نجربه. بصوا يلا تصبحوا على خير. سلام. سيبوا اللايك. مربى التوت يا جماعه.